ما رأيي في الثورات المصرية ازاي؟ الثورات كلها يعني ولا ايه؟ لا يعني هو تحديدا قصده على اخر ثورتين. يعني انت قصده على لا انا مؤمن بس ان هي ثورة واحدة مش ثورتين ولا حاجة. ثورة 25 يناير دي احنا ما نعرفش قامت ازاي. احنا الاباء والامهات يعني عيالنا هم اللي قاموا بيها مش احنا. وبعدين لما شفت انا كنت بتفرج من البلكونه على الجموع اللي ماشيه في الشارع، فجه في بالي ازاي دول ماشيين مع بعض، ازاي دول ايه اللي ماشيين مع بعض. فلقيت في حاجه في القران كده عدت على دماغي، ولو انفقت ما في الارض جميعا ما الفت بين قلوبهم ولكن الله الف بينهم. لوحدي كده جت. بعدين ال 18 يوم بتوع الثوره دول شيء لا مثيل له في التاريخ. انا بقول ده واعنيه لا مثيل له في التاريخ الانساني كله. انما جيل الاباء اللي هو احنا حب ينظر بقى، ومثلا واحد زي انا يقول ايوه انا ربيت عيالي عشان يبقوا ثورجيه، انا كتبت مش عارف ايه وعملت فيلم عشان الثوره، يبتدي ايه ينظر. واصل الثوره الفرنسيه اقول لهم ما ترجعوش للتاريخ لانه ما دي ملهاش مثال، ملهاش مثال. اخرجت انبل ما في المصري والمصريه، مفيش انبل من كده في ال 18 يوم. بعد كده بقى طلع الحاجات البايخه، ابوخ ما فينا طلع. حتى ان الناس اللي كانوا قاعدين في البيوت اللي هم بيقولوا عليهم حزب الكنبه، واللي انا منهم ومش منهم ما احبش ابقى منهم، بس يعتبر لان انا ما نزلتش ابدا ميدان التحرير عشان انا قلت دي الثوره مش بتاعتي انا، فمش هنزل ادعي على مخاليق ربنا ان انا مع العيال دول. هم عيالي اللي في الميدان وكل حاجه، بس انا ما نزلش معاهم، ما اروحش معاهم عشان دي مش انا اللي عامل كده، هم اللي عملوا كده. لان احنا ما كناش نعرف عيالنا، ما نعرفهمش، ما نعرفش احلامهم ولا امالهم ولا رؤاهم للعالم. ففي الحديث الوحيد اللي انا عملته بعد الثوره طلعت قلت انا مش عايز حد عدى 50 سنه في البلد دي يفتح بقه. قال لي ليه؟ قلت له لان اللي عدى ال50 هو فاسد بالضروره ولا يصلح ابدا انه يخطط لمستقبل، خاصه وانه في منطقه رحيل عن الحياه وليس اقبال عليها. قال لي ازاي؟ قلت له يعني كده، يعني اللي من حقه يفكر للمستقبل من هو مقبل عليه، اللي هو عيالي اللي لسه ما عداش 20 سنه واللي عدت 20 سنه واللي عنده 30 سنه. قال لي بس انت ليه بتقول فاسد بالضروره؟ قلت له لان انا عشت، انا اتولدت مع ثوره عبد الناصر، دي فيها بذور الفساد الاجتماعي والسياسي. وبعدين عشت عصر السادات، ابتدت البذور دي تطلع على وش الارض. وبعدين عشت عصر حسني مبارك 30 سنه اللي هو ترعرع فيه بقى شجر الفساد واثمر، وبقينا ماشيين في الشارع نقطب كده فساد في الشارع واحنا ماشيين، يعني مفيش مشكله. واصبحنا نتنفس الفساد فظننا اننا صالحين. في مواقع الامر اننا لسنا صالحين، نحن لا نريد ان نكون فاسدين. فمثال على ذلك ايه؟ اننا نرشو الاخر ثم نسمي الرشوة مسميات اخرى، اكرامية، مساعدة. لا، دي رشوة، بس انا مش عايز اقول انها رشوة عشان ما ادخلش النار، لان انا ابويا رباني كده، قال لي الراشي والمرتشي في النار.
فيبقى انا فاسد. صحيح انا مش عايز ابقى فاسد، بس ده حكم الضرورة وهو ده اللي حصل، وإلا ما كنت انا اللي عملت الثورة. انا ما عملتش الثورة، انا ربنا كان مسهل لي مثلا بقدر من التعليم احسن من ابن عمي اللي في البلد اللي لم يتعلم، وبعدين لبست هو افندي وبقيت نظيف وبقيت نجم في السيما، وبقى عندي حاجات مش عند ابن عمي اللي ما اتعلمش. ده مش معناه ان انا احسن منه، بس هو اغلب الامر ان ساعات لما اخلو بنفسي افكر ان انا احسن من ابن عمي. ده هو ده موطن الفساد، وهو ده اللي لازم نعترف به، وان لم نعترف به فلا صلاح.